علاش حتى لازم نرقد باش نشخر؟ لو كان اللي فيه مبوشي في النهار نشخر. صح. علاش كي نرقد؟ باسكو كي نرقد كاين حوايج يصراو فيا كي فون كو يعني لا فوا ايريان سادير المسار تاع النفس هذاك يتغلق دونك ما يخليش. سي بوركوا اون غونفل هي اللسان يولي للور. فو سافوار باللي الشخير عنده علاقه مع اللسان. اللسان ديالنا عنده لازم تعرفي باللي اللسان كي نسمانو يسمان باسكو يتلف بالشحم داكور. وكاين شيانو يشان. بون اون بارل اوتون ان بافار ايت ان بافار مي يقدر يشيان. كاس كي سباس لا ماشوار ديالنا نورمالمون اللسان عنده بلاصه يرقد فيها. نعم. يرقد في الثقبه هذه بين الضروس. نعم. داكور. دونك في الليل كي نرقدوا اللسان يترخف ويرقد لداخل. ولا كان عنده مثلا انسان عنده لا ماشوار شويه داخله. داكور. ولا باغ اكزومبل هنا لي ميسكل مضيقين سادير اناتوميكمون يبان اللسان كي يجي باش يرقد ما كانش بلاصه يولي للور. دونك الانسان يبدا يشخر وكي يرقد غير يبدا يترخف اللسان سي ان ميسكل يترخف يولي للور ويخنقوا. Et à ce moment-là, qui c'est ça qu'il faut savoir, c'est que الشخير يحبس. Finalement, ce qui est dangereux, c'est pas الشخير, c'est le fait que هو tant que راهو يشخر ça veut dire هو يجوز. كي يحبس كي يدير يحبس بعد يعاود. داكور. كي يعاود تما qu'est-ce qui se passe؟ ينوضوا هذاك واسمه ما يشفاش. كاين اون ديشارج ادرينرجيك دونك قلبي يبدا يضرب فور دونك كاين لا طونسيون تطلع كل شيء يطلع في هذاك المومون. داكور. والهواء يدخل. داكور. ما قبل ما يدخل الهواء الاكسجين يكون حبط. دونك الحوايج يتاثر وتمد المرض هو النقص في الاكسجين ولو فات كو لو سومي يكون مقسوم اشاك فوا منقطع. اي سا الور لو فات كو الاكسجين ينقص هو اللي يمد ليبرتونسيون اللي يمد الضغط الدموي ولو فات كو المنام يكون متقطع هو اللي يمد الديابيت.